الدراري صافي ريح، ماشي شي واحد هاد الدراري نتخاصم معاه، ريح اصاحبي صافي اصاحبي. حنا تندويو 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 تنضحكو تنزهاو فهمتي، تنكبروا بنادم، ما باقي بنكبر حد، ما باقي كبر بيا بحد. صافي اخويا صافي اصاحبي، انت راه عندي كنيتي وعندي هيبتي وعندي سميتي. تا يمشي ال RP يمشي يتقود، واش ال RP انا بغيت نمشي ليا النفس ماشي. صافي اصاحبي خليونا دابا نسهر عليكم، دابا نبدا ندوي عليكم. صافي ريحوا هاد الدراري. بانيت من الحياة كاع نتحيد ليا ال ban وما داخلش مزيانه هادشي، ما باقي كاع بغيت نلعب انا في داك ال serveur مزيانه. في الفيديوهات كنت كنسميتو هشام مولاي وقلت ليه بلا الدراري باش نقول واحد القضية، انا دابا لحد انا مبراد، واش فهمتيني، وخالق هاد السرح وما عنديش مشكل مع شي واحد، واش فهمتيني، ولكن انا تنقولها ونعاودها، راه انا باش شي واحد مشكل مرحبا به يري قد عليه، انا راه ما تنخاف من حتى شي واحد، داخل على القرعة تنعرف يلاه سبحانه وتعالى وراسي امي وبا من الاخر. فاش تنهضر مع شي واحد باحترام ماشي تنخاف منك، ماشي تنخاف منك، هي تنقدرك وتنوقرك، لطافة مني اللطف، اما الخوف من الله، واش فهمتيني. بوليسي تيقبضني ما عنديش الوراق تنقول ليه الشاف تيطلقني، اي ban اي انترنت هادشي. يعني انا كنت معاك لطيف ماشي تشدني وتنيكني، فهمتيني، داك البروتوكول وداك الحماق بلا ما نبدا ندوي بزاف، واش فهمتيني، بلا ما نبدا ندوي بزاف عاد ندخل تنبين زعما مع الدراري نخلقها تكومي، ما طلبناش شي حاجة اللي بزاف، واش فهمتيني. والله يسهل عليكم داكشي تديروا صافي. الدراري ما باقي يمشي عنده حتى شي واحد، صافي الدراري ريحوا، اللي مشى نشقها معاه والله العظيم. صافي الدراري حشومه صاحبي حشومه، ما عمر شي streamer طبانا 6 ايام، طبانا انا واش انا بيدق انايا نطلب، انا تنطلب يلاه سبحانه وتعالى، نطلب على خير ايامي، نطلب اخويا شي 100 مليون، نطلب شي لعبه نيستر بها، فهمتيني. بغا غير ليه هو كنرجع للدار تنضم ليه داك الفيديو. ما تجيوش عاوتاني دوك الا خاص صابيري زربتي، انتم شفتوا كلشي بعينيكم. بوز مراك ويجي بيكليكي عليا طق دخل تقصر مع راساتك، ولكن شي باس ما كاين بلا GTA وبلا هكا اجي نفرقعوها بالارقام ونزهاو والحماق وهادشي وهادشي، لا لا وتجي ماكوكا مزيانه. واللي قال شي قلوه مرحبا به من الاخر، اللي باش شي قلوه مرحبا به، كلشي موجود، عندنا القتبان، عندنا ال côtelette، عندنا الستيك، عندنا اي حاجة من الاخر مزيانه. هادشي مراكت عليه ديك الغرام فيديو دير في ال title ديالو الشاهد وجه بوطاطو بحال هكذا. وانا ما كنتش تقول لي ديال ال serveur، راه انا دابا نهضر مع الدراري، راه انا ما بيتش داك الفريع تنبي نلعب عند بنادم، تنبي نلعب عند الدراري. راه شفتوني شحال من serveur دوزت، لعبت في GG7، لعبت في داك الناط هيومن، لعبت في داك بسيكو ولا ما عرفت دير شي serveur، كاع ال streamers داروا السيرفورات ديالهم الا واحد هو انا ما درتوش. علاش؟ حيت عرفت راسي غادي نديرو غنتصر، غنبدا نتصر على هذا ونتصر على هذا. انا لا تنبي ندخل نحس براسي player joueur نطبانا كدا، ولكن في المعقول، في الاطار، في الاحترام من الاخر. اللي احتقرني نحتقرو 100%، اللي احترمني نعطيه الاحترام. ديما نعطيك خو داكشي اللي تتلعب معايا، لعبتي معايا اللعب الناضي نلعب معاك اللعب الناضي، لعبتي معايا الاخ الواسخ والقادر نقادره معاك ونتوسخ معاك. هذه هي الحياة، فهمتيني؟ هادشي اللي كاين. اللي صافي هاد الدراري ريح، خليونا زوينين باش ما تشعلوش شي لعبه اللي ماشي انا ما باغيهاش ولا جات مرحبا بها، mais دابا ريحوا، فهمتي؟ باش ما تسماش انا اللي داير وانا اللي كاين. 6 ايام عادي تمشي والقلاوه ولا باقي دخلت لعبت مزيانه، ما كاين لا عزيلات لا ملاوي من الاخر. وغنبدا ندوي بهذا الاسلوب هذا مع واحد النوع ديال البنات. صافي صاحبي، اللي ما وقرنيش ما نوقروش. السلام عليكم وسدات وطواطات الصفحة هذه. يجي انا admin خانز ما تنعرفوش يبانيني 6 ايام على اكسيون، بنادم نص البوليس غلط فيها وانا غلط فيها، وبوليس يجرني لل Discord وقال لي حتى البوليس غلطين باش البوليس ما يطباناش وانا نطبانا 6 ايام. هذا فيه الحقد. يعني تتقولوا لي بهذا المفهوم هذا خرج تقود من ال serveur، مرحبا حنا نخرجوا منه. صافي اش بيطرا معاكم كل نهار ندير ازار نزهه بالبركة ديال بنادم. حنا راه تنعرفوا نجريو راسنا بلا GTA الحمد لله. ما كانت GTA ماشي تنموتو، ما تنعيشوش حنا بجد. GTA راه هي بونوس، هي تنخلقوها ونخراو بالضحك وكذا. في واحد الصورة كنت باقي صغير. هادشي تنقول انا راه ما بيت لا دراما لا والو، ما عندي ما نخرب شي دراما، ولكن هي minimum يجي عندك بنادم يدوي معاك، السلام خوا بخير لاباس اش كاين كدا، طق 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 صافي، بالرجوله، هي رجوله، هي رجوله. ما طلبناش حنا شي حاجة اللي wow، هي الرجولة. خالقينا مع الدراري، بنادم ما حاملكش واقيلا داير gang، تتخرب الضحك مع بينادز، جامعين دراري زويونين اوتيك، جمعنا الجنين. ال gang الوحيدة اللي فيها streamers هي ال gang ديالنا حنايا بالرجوله. كون كان شي واحد اخر يقول لك لا ما يجوش معانا streamers، لا بغيت نرفس بنادم بغيت تجي ليا ال views، انا ال views تاعي نخلطهم مع الدراري، نعطي للدراري. بيناز خويا هز كول من عندي ناكل من عندك، بيناز واخا يضرب 10 نبقى نحترمو. بيناز خويا رضا عشيري، اوتيك عشيري، جنين ظريف ما عنديش معاه مشكل، كاع الدراري تيلعبوا معايا في ديك ال gang، باتشي اي واحد خويا ما فياش ديك العقلية. تندخل تنبين زانا فين تيبان لك بنادم اللي قلبو بيض ولا تيبان لك بنادم اللي حاقد. قلت لكم مع الوقت شي اي واحد تيقول عليا حاقد، غادي تعرف مع الوقت كيفاش داير انايا وكيفاش تنخدم وال système ديالي في الحياة. انسان دريويش بغى غير يعيش وبغى يصور طرف الخبز، فهمتيني؟ هادشي اللي كاين. الدراري ديك تيقول لي تنتفرج وحده الوالدة ما تبقاش تسب، والله ما تنسب الدراري، والله ما تنسب، راه بعض المرات تنفاعل وداك الانفعال تنخرج شي كلمة ولا جوج، راكم عارفين العزاوه ما عذروني، راه انا هي بشر اخوتي، ما يمكنش ت live في 8 السوايع كلمة واحدة ما تزلق لكش من فمك، ما يمكنش، راك في الانترنت اخويا، راه ما يمكنش، راك في واحد العالم فهمتي عامر بالوحوش، باش نجيك من الاخر غاباوي، تعيش في الغابة، والغابه لما كنتيش الصياد يا اما تكون انت الصياد يا اما تكون انت الفريسه وحده. شوف انت فهمتيني، شوف انت اش بيتي، يا اما تصيد يا اما تصيد اللي بيتي. يعني بعض المرات فاش تخرج لك شي كلمة ولا شي حاجة صافي دوزوها بجغيمه الماء. المهم راه الحمد لله الجوهر ديالنا تبدل، ما بقيناش كي كنت ديك الساعة 1 2 3 باق تخرج كلمة، ترى اش كنت نجي للسبان ما يمكنش. اليوم RP بلا صابيري ماشي حلاوة، الدراري ما عندي ما ندير، راه انتم شفتونا الدراري صافي. لا اله الا الله ابو حمد، توكلت امري لله سبحانه وتعالى، والله صافي صافي حزنت، الله الا حزنت. تخيل معايا ما نلعبش ال RP اليوم انا نموت. من الفيديو بغيتكم صافي حزنت، الله الا حزنت. تخيل معايا ما نلعبش ال RP اليوم انا نموت.